مساء النور البنات، مرحبا بكم معايا من جديد وفيديو جديد اللي هو عبارة عن vlog كيف ما شفتوا. وهذا الفيديو هذا الصراحة كنت صورته في الصيف ولكن ما كتبش حتى اليوم، عاد درت له المونتاج وقلت نحطوه ونشاركو معكم ونتفكروا الاجواء ديال الصيف والشميسه والجو زوين، بما اننا في هاد الايامات ديال البرد. خصوصا عندنا في وجده كاين البرد بزاف، صراحة الجميد ديال البرد. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، والله يرحمنا بالشتا ديال النفع ان شاء الله، والحمد لله على كل حال. اللي جا في وقته راه مزيان. هنايا هذا الفيديو هذا كيف قلت لكم هو عبارة عن vlog او جولة صغيرة، ماشي ما طولتش عليكم بزاف. هنايا درنا جولة في مدينة بركان، صراحة ما ريضناش فيها، غير دزنا من تما حيت مشينا للمنطقة ديال تافوغالت بجبال بني زناسن. المنطقة راها معروفة بزاف، غنية عن التعريف. وهذا ال vlog هذا كنا درناه في ايام ديال مر العيد الكبير. كانت هنايا الاخت ديالي اللي جات من الخارج وخرجنا هكا نبدلو الجو. صراحة كان الجو غزال بزاف، والهواء نقي، يعني واحد الجو. صراحة ملي عاودت شفت الفيديو واخا عشت هذيك الاجواء جاني الحنين باش نرجع نمشي لهذيك المنطقة، خصوصا انها رائعة جدا وكت يعني تتمتع بمناظر طبيعية جميلة بزاف وبالمنتوجات ديالها الطبيعية وبالمناظر ديالها. المهم انايا ما حوسناش فيها بزاف صراحة، حيت في الساعة رجعنا، ولكن واخا هكذاك قلت علاش لا نشارك معكم الاجواء وتشوفوا تكتشفوا معايا هذه المنطقة هذه واخا غير شي شوية، وان شاء الله تجيو تزوروها علاش لا، فهي تستحق الزيارة صراحة. ونخليكم مع بقية الصور وبقية la vidéo، وما تنساوش كيف ديما تدعموني ب like والاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الفيديوهات اللي كنحطوا لكم المتنوعة اللي هي عبارة عن فلوغات وفيديوهات ديال الطبخ، يعني داكشي متنوع باش ما تملوش. المهم كيف ما شفتوا هنايا دزنا المدينة ديال بركان، وحنايا في الطريق ديال تافوغالت. الطريق هو يعني هي منطقة جبلية يعني عالية بزاف. كيف ما قلت لكم خليكم مع بقية la vidéo وفرجه ممتعة. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a شفتو هنايا من بعد ما وصلنا لتافوغالت، هنايا كيف ما شفتوا الجو كان الصراحة روعه بمعنى الكلمه، الشميسه ديال الصيف وما كانش الصهد بزاف، كان الهواء نقي لواحد الدرجة ما تصوروهاش. يعني كانت واحد كيف كيقول واحد الجو ساحر. الصراحة ما كرهتش نرجع ليها، ولكن في الربيع ولا في الصيف ان شاء الله، حيت اليوم كيف ما شفتوا الجو راه بارد بزاف. وهنايا صورت لكم شوية ديال المنتوجات الطبيعية ديال المنطقه، كيف ما شفتوا كل ما هو طبيعي وكل ما هو يعني كتزدخر به هذه المنطقة هذه، كيبيعوه، يعني منتوجات محليه طبيعيه، داكشي تقليدي. بغيت نشارك معكم يعني المنتوجات اللي كتباع تما وكل شيء طبيعي كيف قلت. علاش لا نشجعوا المنتوجات يعني التقليدية ديال بلادنا عفوا، وخصوصا المنتوجات المحلية ديال المنطقه. وصافي، المهم خليكم مع بقية la vidéo. هنايا من بعد ما استقرينا في واحد البلاصة، بعدنا على الناس والازدحام وداك الشيء، ما جلسناش في القهوة حيت دينا معنا اللي كتب الله. درنا هنايا القطبان، دينا ال côtelettes وداك وخضيره باش نديرو سلطة وموناضه وداك الشيء اللي كان موجود عندنا في الدار. المهم هي هذه، اختارينا هاد البليصه هذه في الغابة بوحديتنا، كنا كيف قلت بعدنا على الناس وداك الشيء، بغينا يعني ناخذ راحتنا. وهاد البلاصة هذه في وسط الغابة، غادي نوريكم يعني الجوانب ديال البلاصة اللي كنا جالسين فيها. الصراحة واحد الهواء نقي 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 لواحد الدرجة ساحرة كيف قلت، والجو كان غزال ويعني استمتعنا بزاف بزاف. ان شاء الله نعاودوها في مرات اخرين ان شاء الله يا ربي، الله يرزقنا غير الصحة والسلامة. وكيف شفتوا هذا هو يعني البلاصة اللي جلسنا فيها، والجو كيف قلت كان روعه بمعنى الكلمة. ويعني الصراحة ما سخيناش نروحوا من تما، ولكن مرة اخرى ان شاء الله. والمهم ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستمتعوا معنا حتى نتوما بهاد المناظر هذه، ونشجعوكم تزوروا المنطقة ان شاء الله. وصافي هذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم ويكون عجبكم la vidéo واستمتعتوا معنا بهذه الخريجه الخفيفة. وهنايا في طريق العودة كيف ما شفتوا المنطقة راها جبلية، هنايا كاين المنحدرات يعني مرتفعة بزاف، الطريق هي في الجبل ويعني لتحت كاين غير الغابة وداكشي. نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا ب la vidéo، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.